الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكم حبايبنا في كل مكان، واهلا بكم في فيديو جديد في قناة ابو انس غاوي عصافير، وانا بحبكم وربنا يحفظكم ويبارك فيكم. وطبعا قبل ما نبدأ الفيديو زي ما احنا متعودين حضراتكم تنزلوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وطبعا انا طالب من حضراتكم طلب، وده رجاء ان حضرتك ما تبخلش عليا بالاعجاب عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. وانا والله بعمل الفيديو دون عشان في ناس كتيرة طلبته، وانا بحاول ان انا على قد ما بقدر ان انا اوفر لكم المعلومات اللي هي بتبقى على ارض الواقع. انا ولا بجيب كتب اقرا منها ولا بقول من بره، انا بطبق على اللي انا بعمله عندي في المزرعه، والفضل الله بينجح معايا. بقول لكم اعملوا كذا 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 عشان تبقى الموضوع معاكم سهل. تمام. وانا زي ما انا قلت لحضراتكم انا بكلم الناس اللي هي لسه مبتدئه، والناس اللي هي برضو عندها خبره في موضوع العصافير. انا دلوقتي بحاول على قد ما بقدر ان انا اوفر المعلومه اللي تقدر تنتج منها عصافير. تمام. وان شاء الله برضو هنعمل مسابقه على الفيتامينات طبعا، وان شاء الله هعمل مسابقه تاني على جزء. طبعا عايزين الفيديو ده يوصل ل 500 اعجاب، وعايز حضراتكم تنزلوا تشتركوا، وان شاء الله هعلن في الفيديو ان شاء الله ازاي هنبدا المسابقه باذن الله. طيب الفيديو ده بيتكلم على ايه يا ابو انس؟ الفيديو ده بيتكلم عن الاكل اللي هو الطري. تمام. انا دلوقتي في بعض الناس بتشتكي بسبب ان العصافير ما بتاكلش الاكل الطري، هم بيحطوا لهم اكل وهم العصافير ما بترضاش ياكلوا الاكل الطري ده، فانت معوده على اللي هي الفرارس والبلكم وكده. طبعا انتوا زي ما انتوا شايفين انا شايل الاكل بقالي 4 ساعات. تمام. زي ما انتوا شايفين كده اهو كله قاعد تحت عمال يدور على الاكل. تمام. انا ازاي ادرب العصافير عندي على ان هي تاكل اي حاجه انا احطها لها؟ انا يا جماعه بجرب اول حاجه ببقى عندي طبعا خبره ان انا ازاي احط الاكل. تمام. انا دلوقتي جايب اكل اهو بحطه قدامهم بياكلوه، ان ده الاكل بتاعهم، دي نبه. تمام. فما باجي احط مثلا اللي هو الجزر والخيار والبقدونس والكلام ده هم ما بيرضاش ياكلوا. ليه؟ ان هم مش متعودين عليهم. لا انا شايل الاكل زي ما انتم شايفين اهوت، انا شايل الاكل وشايل الميه. تمام. وبعد كده انت بتيجي تروح حاطط لهم الاكل الطري، وهوريكم الاكل الطري انا بعمله ازاي، وايه المواد اللي انا بحطها عليه والحاجات اللي انا بحطها، وهتشوفوا كل حاجه بعينيكم. تعالوا نشوف الاكل النهارده هتبقى الوجبه للعصافير ايه. طبعا دي كوبوتشا، وده جزر، وده خيار، وده بقدونس. تمام. ودون مشمش ده تعبني طبعا. تمام. وسبحان الله الحاجات ديت بخلطها على بعضيها واقول لكم على الحاجات اللي انا بحطها. بس طبعا زي ما انا قلت لحضراتكم لازم نغسل الحاجات ديت عشان ما تبقاش فيها وساخه وتضر العصافير. تمام. يلا نغسلهم وبعد كده نرجع نشوف هنحط الاكل ازاي. طبعا ورجعنا لكم تاني. طبعا انا غسلت الكوبوتشا اهيت، وبعد كده غسلت البقدونس والخيار والجزر، وبعد كده حطيت شويه توابل زي ما انتم شايفين كده. طيب ديت مش توابل يا جماعه عشان برضو ايه ما بحضراتكم في الصوره معايا. دون اللي هو البروتين اللي هو الفرامولا ده، طبعا انا بضيفه على الاكل الطري لان هو فيه بروتين عالي وبسم الله ما شاء الله. وديت طبعا اللي هي المورينجا اوريها لكم طبعا اهوت. ده اللي هو البروتين اللي هو الفرامولا اللي هو دون اهوت. ده انا باخد منه معلقتين اللي هي معلقتين الشاي بحطهم عليها. طبعا بسم الله ما شاء الله حاجه فوق الممتاز، وديت بتدي العصفور طاقه. تمام. ودي المورينجا اهي اوريها لحضراتكم اهيت.
طبعا دي حاجة عالية جدا. المورينجا ديت اعشاب طبيعية ومطحونة، وبفضل الله بفضل الله بتدي انتاج وبتخلي العصافير بسم الله ما شاء الله. تمام. وطبعا دون فيه كالسيوم، وفي اللي طبعا العصافير اللي عنده وما عندهاش ريش دون بفضل الله بفضل الله بيدي العصافير مناعة كويسة وبيرفع المناعة، والريش بيخليه بفضل الله. انا جربت مع عصافير كانش عندها ريش وبفضل الله استخدمته، بحط معلقة واحدة اهوت على الاكل بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين. طبعا يا جماعة الحاجات اللي انا بعملها ديت حاجات كلها متوفرة على البيت في البيت. تمام. طب لو انت ما عندكش الحاجات ديت اللي هو الفرامولا والبروتين كل الحاجات ديت لو مش موجوده عندك خلاص اعمل الخلطه زي ما انت شايف كده اهوت وقلبهم مع بعض وادي للعصافير. طيب تمام كده. انا هعملها وارجع اديها للعصافير وهتشوف العصافير. بص انا مجوع العصافير. طيب انت عود العصفور على اللي انت عايزه مش على اللي هو عايزه. انت دلوقتي كل العصافير جعانه اهي كلها جعانه. تمام. بس انا بسيبها في وقت يعني انا سايبها دلوقتي بقالي 5 ساعات. تمام. مجوعهم بقالي 5 ساعات. بس يا جماعه خلي بالكم اللي عنده زغاليل ما ينفعش يجوع العصافير زي اهوت. دولت انا حاطط لهم اكل وحاطط لهم ميه، ما ينفعش ان انا اجوعهم عشان خاطر الزغاليل. عشان لو انت جوعت دولت اي حاجه عندها زغاليل جوعتها هي ممكن تسيب الزغاليل وما ترضاش تاكلهم، وساعتها لو رد على بيض برضه ممكن تسيب البيض. انت يعني مثلا اللي عنده عصافير بيضه او اكل عصافير بتاكل زغاليل يبقى انت تعمل ايه بقى؟ تحط بالظبط كده تشيل الاكل بعيد عنهم 3 ساعات، واللي هم لسه بيحضروا والكلام دون تشيله مثلا 5 ساعات. انا بعمل كده. وتعالوا نشوف بقى لما احط الاكل هم هيعملوا ايه. يلا بينا. طبعا انا رجعت لحضراتكم تاني معلش. انا دلوقتي حطيت الاكل اهوت وزي ما انتم شايفين اهو زي ما انتم حضراتكم شايفين حتى الكوكتيل شايفين. فطبعا تخلي بالكم من حاجه مهمه ان انا بحط الاكل دون اللي هو الطري دون لمده مثلا 2 ساعتين او 3 ساعات عشان ما يحصلش فيه اكسده والاكل ده يبوظ ويصبح بدل ما هو مفيد ليهم لا يصبح ان هو ضار عليهم. تمام. اهو زي ما انتم شايفين اهو. تمام. في عصافير اللي انا قلت لحضراتكم بياكلوا اهو. طبعا انا بجوع العصافير وانا عارف امتى هم بيبقى خلاص كده جايبين اخرهم وامتى بفضل الله ان هم ياكلوا. دون كده مش عايز ياكل هسيبه شويه وهتابعه. ليه؟ ان انا ممكن ما ياكلش فيموت مني، فانا هسيب له اكل. اقول لك لا انا لازم اتابع. ليه؟ عشان انت ممكن يكون هو اساسا ما بيحبش الاكل ده خالص فانت ما عودتوش عليه فمش هيجي يتعود من يوم وليله. لا احنا دلوقتي لازم نخلي بالنا من الموضوع دون عشان بعد كده ما يحصلش اي وجع ولا اي زعل على العصافير بتاعتنا. تمام. واتمنى من حضراتكم طبعا تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان تشجعوني ان انا اعمل فيديوهات للناس والحاجات ديت يستفادوا منها. طيب في بعض الناس كلموني وقالوا لي يا ابو انس العصافير عندنا مش عايزه تبيض. طيب يا جماعه استخدموا الفيتامينات والله مش من عندي حتى من عند اي حد. استخدموا الفيتامينات هي ليها سبب كبير جدا ان تخلي العصفور ينتج عندك. والله بصوا الجوز اهو بفضل الله شايفين النتايه بفضل الله. والله انا لسه مجوزهم قريب ما بقاليش دلوقتي 10 ايام وبفضل الله بتخش العش زي ما انتم شايفين. تمام. انا عايز حضراتكم تجتهدوا وتسمعوا الكلام اللي انا بقوله لحضراتكم ان دون فايده ليكم وانا بعمل عن تجربه. انا ما بطلعش اتكلم وخلاص لا انا بطلع اتكلم على اللي انا عارفه واللي انا بطبقه عندي للعصافير. تمام. وطبعا كل شيء بس احنا لازم ناخد بالاسباب عشان ربنا يكرمكم. تمام. ودلوقتي ان شاء الله يكون استفدتوا من الحاجات اللي انا قلتها وربنا يجازيكم خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وطبعا حضراتكم ما تبخلوش عليا بالاعجاب وان شاء الله المسابقة قريبا جدا وربنا يقدر خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.